منصورة. إن شاء الله. وهذا اللي نتمناه ونتأمله وأمنية كل عراقي. إن شاء الله. فشنو قلت بهذه القصيدة؟ قلت غنينا اش كثر منصورة يا بغداد، من فزنا ورفعنا بآسيا احنا الكاس، اش قد ضاج الدول وتحسفوا ويخسرون، بس ما تحسفوا بغداد من تنداس. بغداد تحس كانت بعاشر جار، غذت كل رئة بهالعالم بأنفاس، من اختنقت ورادت نفس ضموه، وكانت تحسهم ذبحوا الإحساس، واصبحنا نغني استوطن الأغراب، نسينا نشودة الله والله والعباس، مو كان العراق بغربته يهابوه، وإذا سلم هلا يقولون لو عراس، أشو حطوا بدال الراء هالسلام مو عراس، هسه يجاوبوا علاس. اتغير كل شي ليش بسرعة يا بغداد، دفهمين البشر متبعة يا مقياس، شفت جفوف غمت بيتي شي مهدوم، ولا كنها نفسها ناوشتهم فاس، وشفت سيوف غبرة مغلفة بزنجار، بس لمعت لأن قصت رقاب الماس، وشفت الشيخ ما يركع يخاف يطيح من راس العقال ويكنس الكناس، وشفت الناس رادوا فقط يتساوون وساووهم لأن ذبحوا كل الناس، مذبوحين ودموع العطف شو تفيد، شي يفيد الفشق لو ما يخش ترباس، شي يفيد الهتف منصورة يا بغداد، إذا بقلبه صرخ منصورة يا تكساس، إذا بقلبه صرخ منصورة يا تكساس. الله، أحسنت. الله عليك. سلمت الأنامل وصح لسانك.